غلام رأى في منامه رؤيا عجيبة، فحسده إخوته حتى ألقوه في بئر مظلمة، ثم صار على خزائن أعظم ممالك الأرض. كيف حدث كل هذا؟ إنها قصة نبي الله يوسف عليه السلام التي وصفها القرآن بأحسن القصص. أهلا بكم في حلقة جديدة من سلسلة قصص الأنبياء من قناة نور السيرة. بعد قصة إسحاق ويعقوب عليهما السلام، نعيش اليوم قصة من أجمل قصص الأنبياء وأعظمها، قصة يوسف عليه السلام ابن يعقوب. كان يوسف عليه السلام صغيرا حين رأى رؤيا عجيبة، 11 كوكبا والشمس والقمر، وقد رآها ساجدة له جميعا، فقصها على أبيه يعقوب فرحا. فتفرس يعقوب في الرؤيا خيرا عظيما لابنه، لكنه حذره أن يقصها على إخوته خشية أن يحسدوه، فقد كان يوسف وأخوه الأصغر أحب أبنائه إلى قلبه، وكان إخوتهم 10 يدركون ذلك التفضيل. فاجتمع الإخوة 10 وتآمروا على التخلص من يوسف ليخلو لهم وجه أبيهم، واتفقوا أن يأخذوه معهم إلى البرية بحجة اللعب والنزهة. فلما خلوا به في الصحراء أمسكوا به وألقوه في قاع بئر مظلمة، وتركوه وحيدا خائفا راجين أن يلتقطه بعض المارة. ثم رجعوا إلى أبيهم باكين، وجاءوا بقميصه ملطخا بدم ليس دمه، وادعوا أن ذئبا افترسه وهم عنه غافلون. فأحس يعقوب في قرارة نفسه أن القصة ملفقة، لكنه لم يتهمهم صراحة، بل صبر صبرا عظيما محتسبا، واستعان بالله على ما أصابه، واشتد حزنه على فراق ابنه الحبيب. وبعد حين مرت قافلة بتلك البئر، فأرسلوا من يستقي لهم الماء، فإذا بدلوه يخرج ومعه غلام صغير، فأخفوا أمره وعدوه بضاعة يبيعونها، فباعوه بثمن زهيد لا يتناسب مع قدره، واشتراه رجل عزيز من مصر من كبار رجال الدولة، فحمله معه إلى ديار مصر العامرة. فأوصى العزيز زوجته أن تكرم مثواه، عسى أن ينفعهما أو يتخذاه ولدا. فشب يوسف في بيتهما، وآتاه الله حكمة وعلما حين بلغ أشده. وحين بلغ يوسف أشده حاولت امرأة العزيز إغواءه، لكنه رفض واستعاذ بالله من هذا الإثم، وهرع نحو الباب ليفر بدينه وعفته. فتسابقا إلى الباب، وتمزق قميصه من الوراء، وعند الباب وجدا زوجها، فاتهمته زورا، لكن شاهدا من أهلها اقترح أن ينظر إلى موضع التمزيق في القميص، فظهرت الحقيقة، كان التمزيق من الوراء. فعلم العزيز براءة يوسف، وانتشر الخبر بين نساء المدينة، فدعتهن امرأة العزيز لتثبت لهن عذرها. فلما رأينا يوسف اندهشن من حسنه الشديد، وأدركن مقدار الفتنة التي عاشتها. ورغم ثبوت براءته، رأى أهل العزيز أن يسجنوا يوسف ليسكتوا الألسنة، وقد كان يوسف نفسه يفضل السجن على الوقوع في الإثم، فدخل السجن صابرا محتسبا. ودخل مع يوسف السجن فتيان، فرأى كل منهما رؤيا، فطلبا من يوسف تفسيرها، ففسرها لهما بعلم آتاه الله إياه. أحدهما يطلق سراحه ويخدم الملك، والآخر يصيبه ما يصيبه. وبعد سنين رأى ملك مصر رؤيا أقلقته، 7 بقرات سمان تلتهمها 7 هزيلة، فعجز حكماء قصره عن تفسيرها. عندها تذكر الفتى الذي نجا من السجن صاحبه يوسف، فأخبر الملك بعلمه وحكمته، ففسر يوسف الرؤيا: 7 سنين خصبة ستعقبها 7 سنين عجاف، وأشار عليهم أن يزرعوا ويدخروا في سنوات الخصب استعدادا للقحط. فأراد الملك أن يخرج يوسف من السجن فورا، لكن يوسف أصر أولا على تبرئة اسمه، فجرى تحقيق في أمر النسوة اللاتي عرفن الحقيقة، فاعترفت امرأة العزيز بأنها كانت المخطئة، وأن يوسف بريء تماما. فلما ظهرت أمانته وعلمه، طلب يوسف أن يولى على شؤون الخزائن والطعام في مصر، فولاه الملك ذلك، فأدار يوسف أمر البلاد بحكمة وعدل، فنجت مصر من المجاعة. وامتدت المجاعة إلى بلاد كنعان، فجاء إخوة يوسف إلى مصر يطلبون الميرة، فعرفهم يوسف وهم له منكرون، بعد أن تغيرت ملامحه وعلى شأنه، فأكرم وفادتهم،
وطلب منهم أن يأتوه بأخيهم الأصغر في المرة القادمة. فعادوا بأخيهم الأصغر، فدبر يوسف حيلة لطيفة ليبقيه عنده. أخفى إناء الملك في متاع أخيه، ثم اتهمهم بالسرقة، فوجد الإناء معه، فبقي الأخ في مصر، واضطرب باقي الإخوة خشية مواجهة أبيهم. فرجعوا إلى أبيهم يعقوب وقد اشتد حزنه وضعف بصره من طول البكاء على يوسف. فأخبرهم يوسف بحقيقته حين عادوا إليه مرة أخرى، وعفى عنهم عفوا كاملا من غير تأنيب، وأرسل إليهم بقميصه ليضعوه على وجه والدهم. فلما وصل القميص ووضع على وجه يعقوب عاد إليه بصره، واجتمعت الأسرة كلها في مصر، وانحنى الجميع إجلالا ليوسف، فتحققت الرؤيا التي رآها وهو صغير. في قصة يوسف عليه السلام دروس عظيمة: أن الصبر يعقبه الفرج، وأن الله يحسن التدبير لمن اتقاه حتى من حيث لا يحتسب. في الحلقة القادمة من قصص الأنبياء نعيش قصة أيوب عليه السلام وصبره العظيم على البلاء. تابعونا لكل جديد، والسلام عليكم.